بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على إمام المرسلين. مرحبا بكل من التحقت قناة أم عبد الرحمن. هذه مراجعة ثانية للتقويم الخاص ب quatrième année primaire. طبعا كما نعرفوا احنا اجمعين ونعاودها ونكررها، la quatrième année primaire بقات لنا وتبقى لنا نقطة سوداء في المدرسة الابتدائية، اللي ما راجعتش مع الابن تاعها ولا البنت تاعها راح يضيع. شفت انا في مواقع التواصل الاجتماعي قالت لك ودي انا بنتي راها ضايعة، ودي بنتي ما لقيتش شكون يعاونها، ودي بنتي ما عرف كي ندير ليها، ولدي راني حاصله معاه. اللي ما يتبعش اليوتيوب والله يتبع الاستاذ واحد اخر يقري معاه الابن تاعه راه يضيع. دوك تقول لنا استاذه على بالك كثرش الهضرة، خبرينا واش باقيين نراجعوا. نعطيك المراجعة العامة واش قرينا في هذه الوحدة باش تراجعي معايا لابنك، يطلع ابنك تاعك عارف الوحدة الزوجة، عارف واش قرا. ايا نبدا معاك، نبدو ال vocabulaire. واش قرينا في ال vocabulaire؟ قرينا les mots de salutation، يعني عبارات التحية، bonjour، salut، au revoir et à bientôt. هذه قريناها في الشفاوي من دينا الحصة الاولى تاع الشفاوي تاع المحادثة الاولى، قريناها les enfants. bonjour صباح الخير، salut السلام، au revoir الى اللقاء، à bientôt الى اللقاء ثاني. هذو زوج للتحيه وهذو زوج للوداع. نتمنى هذه عاوديهم الابن تاعك. voilà هذا مكان. هذه بالنسبة لل vocabulaire. نروح اختي وبنتي وولدي لكم تشاهدوا فيا les grammaires. استاذه درتو les grammaires؟ درنا la grammaire، وروحي معايا نخبرك واش قرينا فيها. قرينا le nom propre et le nom commun. le nom propre et le nom commun، هذا هو le nom propre، وقرينا le nom commun. وش هو le nom propre؟ نبدا ب le nom propre. ها هنا مكتوب بالاخضر، راك تشوفي فيه، لا مكتوب بالاخضر. le nom propre هو اسم العلم، هو اسم العلم، راه واضح. ها هني كبرت الصورة. le nom propre هو اسم العلم، اسم الانسان واسم المكان، هو le nom propre. كما راك تشوفي علي، ماريا، Algérie، جلفة، هذا le nom propre، سموه le nom propre. الزوج كي سموه؟ سموه le nom commun. le nom commun، وش هو le nom commun؟ le nom commun هو اللي يبدا ب l'article défini ou bien un article indéfini. un lion، une maison، le quartier، la porte، l'école، les rues. Voilà. Les rues avec E. هنايا راح ما كانش ال E، ما كانش هنا، il manque un E. Les rues avec R U E S. نتمنى اني شرحت لك les noms propres et les noms communs. قريناهم، هذا اللي درناه في ال grammaire. نروحو la conjugaison. واش قريتو استاذه في la conjugaison؟ la conjugaison قرينا le verbe être، قرينا le verbe être. شوية نكبر ثاني باش تبان الصورة. ايوا راها باينة. قرينا le verbe être. واش هو le verbe être؟ le verbe être au présent de l'indicatif: je suis، tu es، il elle est، nous sommes، vous êtes، ils avec s، elles avec s sont. هذا هو le verbe être. اللي ما راهاش عارفته، اللي ماهيش عارفه تكتبها، هو انا قدامك. التلميذ تاعك ولا الابن تاعك يليق يحفظه كتابيا، يعني يليق يكتب je suis كيما راكي تشوفي فيها هنايا، tu es كيما هاك، il elle est كيما هكا، nous sommes كيما هاك، mais sans faute، vous êtes ها هي وينه، ils avec s، elles avec s sont. نعاود نكرر، يليق يحفظ le verbe être، على خاطر la séquence اللي جاية ان شاء الله راح نديرو le verbe avoir. نروحو ثاني l'exercice suivant. واش قريتو ثاني استاذه؟ قرينا l'orthographe، le féminin. le féminin. رجع الميكرو المكان تاعك. le féminin ها هو هنا le féminin. نطلع شوية الصورة. راها واضحة le féminin. ها هي le féminin، قرينا le féminin، ها هي وينه le féminin et le masculin. le nom masculin هو اللي يبدا ب un ولا يبدا ب le. و le nom féminin هو اللي يبدا ب une ولا يبدا ب la. باش نحول le masculin au féminin نزيد e، نزيد هنا e وهنا e، ها هي وينه، ونزيد هنا le تولي لي la، و le mot اللي عطاه لي au masculin نزيد له e. Un voisin le féminin نزيد لها e تولي une، و voisin نزيد لها e تولي voisine. Le تولي la، و cousin كي نزيد لها e تولي cousine. نعتذر طاحت لي الكاميرا، نعتذر. Voilà. نروح numéro 5 la production écrite. قرينا les couleurs، قرينا les couleurs درناها في le vocabulaire. علاش قرينا les couleurs؟ باش نديرو la production écrite. اللي مازال ما قراتش الابن تاعها les couleurs تقريهم له. شوفي درناها في la troisième année، ونديروهم في la cinquième année، ونعاودهم ثاني في la cinquième année، نديروهم في la quatrième année، ونعاودهم في la cinquième année. كيما تشوفي toutes les couleurs نقروها: rouge، rose، jaune، orange، marron، vert، bleu، noir، gris، blanc، violet. ونديرو ثاني le féminin تاعها. علاه؟ باش نوصفو المنزل. نروح la production écrite. راك تشوفي ها هنا la production écrite. هنا التلميذ تاعي ولا الابن تاعك يليق يعمر هاد la carte d'identité تاع la maison تاعها. كي يدير الاستاذة من يعمرها يكتب لي les couleurs تاع المكونات تاعها. هنايا je m'appelle par exemple انيس، j'habite dans la maison. هذا هو la maison كي داير، la couleur اللي قالبه عليه. La porte est، هنايا يلون la maison ويكتب les couleurs. La porte est، le toit هو السقف، هذا هو le toit السقف. Les fenêtres هي النوافذ، و les façades هي الاوجهه. هذا جمع، كاين هذا façade وهذا façade، من خلف façade l'autre façade، كل كاين اللي عندهم même couleur وكاين اللي ما عندهمش. تعرفين المنزل عندها 4 تاع les façades، وكاين عنده deux façades، وكاين اللي عنده une seule façade. هذه هي la production écrite اللي بقيت راني وريتها لكم. هكا يليق التلميذ يخدم هاد la production écrite. Ça y est، نتمنى اني راكم اني عاودت وضحت. كاين بزاف يقولوا لي ديري لي en PDF. انا كاع والله قلت لكم كاع اللي فات ال programme اللي كنت نخدم به ما استقبلهليش التليفون تاعي، هذاك علاه مانيش نخدم ال PDF، مانيش نخدم مانيش نديرهم لكم en PDF. بكل هنا راني كاع ما صححتش، نعاود هكا. ها هو le résumé، c'est un résumé de la première séquence. Vocabulaire, les mots de salutation، هادو تحفظيهم لابنك. Le nom propre et le nom commun، باش تعرفي شنو هو le nom propre et le nom commun. قرينا le verbe être، ها هو le verbe être. قرينا التحويل le du masculin au féminin. قرينا les couleurs. Voilà la production écrite. في ذي العجالة نتمنى اني راجعت معكم la première séquence. الى اللقاء في فيديو اخر باذن الله تعالى.